بسم الله. السلام عليكم اخوانا. نحاول نكملوا لي زيتاب دو طرافاي على ديك لاميناجمون ديال ديك لابارتمون. الوغ بيان سور الغوندو اللي كنا درنا في لا فيديو الاخراني داك غوندو ماكيت من بعد ما حطيت لي زيليمون ديالي انسي دو سويت. دابا هنا غادي نبدا نحاول نخدم لي زيتاب ديال الماتيريو اي لي بارامتر دو غوندو فينال. الوغ بيان سور ملي كنهضروا على ليطاب ديال الماتيريو خصني دائما نركز على واحد الحاجه وكنا هضرنا عليها في لي فيديو اللي قبل، على داك لو دوسي ديال لي تيكستور. اذا هنا غادي نعاود نرجع معكم يعني لو دوسي دو طرافاي كوم سا باش نفهموا لو طرافاي كومون سا سباس. الوغ الا رديتو معايا البال في لو فيشي ديالي ديال لا رياليزاسيون اللي غادي نحل اللي هو نيميرو 5 فيه دي زيليمون امبورطيتهم من دوسي اليمون. وفي ديك لا جيستيون ديال الدوسي الا رديتو معايا البال كنت كناخد هنا هاد لي دوسي هادو كلهم. شاك دوسي كان فيه الفيشي ولا بيرسو و لا تكستور اللي كتمشي مع لو فيشي. الوغ من بعد باش يعني لا جيستيون دو طرافاي تكون كوريكت، هنا الا رديتو معايا البال انا في لو دوسي برينسيبال ديال البروجي ديالي راني داير ان اوتر دوسي ديال تكستور. لاحظوا معايا شنو كندير في هاد الدوسي ديال التكستور دابا. بور لو مومون كناخد من اليمون 3 دي كاع لي تكستور اللي كاينين بكونترول سي وكنكوبيهم في لو دوسي ديال تكستور كاع كلهم، كاع لي زيليمون اللي انا امبورطيتهم هنايا. شاك دوسي هنايا خدمت به، مثلا هنا الا دخلت غادي نلقى هاد لي دوسي هادو ديال التكستور كلهم كندير لهم كوبي كولي فين في لو دوسي برينسيبال اللي كاين وسط الدوسي ديالنا بيان سور طرافاي اللي هو سميتو تكستور، كلهم كنجمعهم في دوسي واحد. علاش؟ باش اللوجيسيال لو طون ديال لوفيرتور ديالو ديال لو فيشي دو طرافاي بيان سور هو كيقرا دوك لي تكستور اللي ابليكي على دوك لي موديل، وبيان سور منين كياخدهم من chemin d'accès اللي كاين في البارامتر ديال customize configure user patch external file. هنا الا كان عنده هذاك chemin d'accès داخل في لا باز دوني ديالو اوكي غادي ياخدو غادي يقراه غيطلع لنا الموديل بالتكستور ديالو. الا ما كانش بيان سور ما غاديش يقرا، ونورمالمون هاد لو دوسي اللي كرينا حنا ما عندوش في لا باز ديالو ما داخلش هو في السي انسي دو سويت. اذا هذاك الشيء باش كنسهلو يعني لا ليكتور ديال لي تكستور من الاحسن انهم ما يكونوش بيان سور كل تكستور مجموعين، يعني شاك اوبجي عنده لي تكستور. هنا يبقى يقلب غتكون عندنا لا ليست ديال لي شيمان داكسي يعني طويله وربما ننسى شي واحد، وهذا نورمالمون تنديرو ان سول دوسيي اللي كنجمعو فيه كاع لي تكستور دو طرافاي اللي حنايا غادي نحتاجوهم ونابليكيهم، وبيان سور اللي كنجيبوهم من هادوك لي دوسي نفسهم نخليهم وكندير كوبي كولي. علاش؟ باش هنا قبل ما نحل الفيشي قبل اتونسيون كاين اللي تيحل الفيشي عاد تيلقى بان الموديل ما فيهش لا تكستور ديالو عاد تيمشي يدير كوستومايز، ما عاد تنفع حتى شي حاجه. خاصني نعاود نسد هذاك الفيشي ونعاود نحل الفيشي من جديد. الوغ كوستومايز اهم حاجه هي انني نفتح في كوستومايز هنايا نحل الفيشي دو طرافاي هنايا في كوستومايز كونفيغور ايجر باتش، نمشي لاكسترنال فايل ونقول له اجوتي. شنو غادي اجوتي؟ بيان سور غادي اجوتي لنا داك الدوسيي ديال التكستور من بعد ما جمعت فيه كاع لي تكستور ديال لي موديل اللي حطيتهم في لاسين ديالي اللي هو هذا. سي بون كنقول لي كونفيغور ايجر باتش ها هو كيزيدو عنده هنايا اوكي. عاد كنمشي تنحل الفيشي اللي غادي نخدم عليه بيان سور هو هذا. اوكي اوبن اوكي هادي بالسنتيمتر سي با غاف ندير اوكي هنايا. اذا هو هذا الميساج هذا بون بالنسبه لي هو هاد التكستور هذه هي اللي ما عرفهاش. نشوف هنايا اوكي شتي هو انا دابا عندها ان شومان داكسي ديفيرون على يعني داك الدوسي ديال التكستور اللي عندنا حنايا. سي با غاف هادو تيك جي بيج
نقدروا نديرو براوس هنايا ونديرو اجوتي. في الحقيقه ما عرفتش هذيك التكستور فين كاينه، ولكن سي با غاف، يعني غير وحده اللي هي ناقصه. لو كان ما درنا دابا هو وحده اللي ما عرفاش، لو كان ما درناش اكسترا ما اجوتينا داك الفيشي ديال التكستور ما يعرفهمش كلهم، كاع دوك لي تكستور ما غاديش يعرفهم. ولكن انا نحاول نقلب على هذه غابيدمون، الا ما لقيتهاش سي با غاف ندير لها ريموف ونحيدها. ربما نسيتها في لو طون اللي كنت كندير كوبي كولي زعما لي زاليمون هنايا ونسيتها. نقلب واش كاينه الاول هنايا ولا لا، ولا ما كايناش. واخا طريقه واحده اخرى باش هو يلقاها اوتوماتيكمون، لنفرض انا ما عرفتش انا هذه فين كاينه، لنفرض بان عندي انايا في هذا في داك لو دوسي ديال التكستور نورمالمون حتى نفس الطريقه هنايا. بيان سور ماشي في التكستور، لان داك التكستور عطيتها ليه باش شي وحده هنايا. نشوف هاد الطابل تي في ربما تكون من الدوسي ديال التكستور، اذا لا ما كايناش هنايا. هادي تيك اوكي باغا غندير ليه ريموف باش ماشي اشاك فوا يبقى يقلب عليها. سي بون. اذا اللي عقلتو هذا هو يعني الفيشي اللي كنا خدمنا فيه اخر مره. نحاول ندير ان تيست لو روندو رابيد. فوالا اذا هذا هو اللي كنت بالغوندو ماكيت. سي بون. من بعد هاد ليطاب هادي اللي كانت من قبل كنا قادين فيها لو موديل 3 دي، من بعد ما قادينا لك لي غاجي. دابا غادي نبدا نابليكي لي ماتيريو ديالي على لاسين. اول حاجه غادي ندير شيفت اف بور انيولي الكادر دو روندو باش نرجع بي للبيرسبكتيف، وغادي نزومي اون اريير وغادي نبدا نابليكي لي ماتيريو ديالي على لي زيليمون ديالي. واحسن طريقه هو انني نسيليكسيوني لوبجي ونيزولي. هذه هي احسن طريقه. من بعد بون هاد ليفي هذا ديال لك لي غاج، الا بغيت نديزاكتيفيه في الفينيتر دو طرافاي غادي ندير كونترول ال وكنجي دابا لي بارامتر دو روندو. الا عقلتو هنايا في الفيراي في جلوبال سويتشر كنا درنا اوفري ام تي ال. اذا كنحيدها بور لو مومون لان صافي ما غاديش نخدم بماتيريو جلوبال، غادي نخدم بلي ماتيريو فينال ديال لي زوبجي ديالي. وغادي نبدا نحط لي ماتيريو على يعني يا اما كنكريي انا الماتيريو ديالي بيرسونيلمون فيري ام تي. وهنا غادي نحاول نعطيكم لي ميثود يعني بجوج بهم. الطريقه الاولى هو انني انا كنكري الماتيريال ديالي فيري ام تي ال الا كان غير كولور. سي بون بحال هكذا كنابليكي الماتيريال ديالي. من بعد ما كنكريي الماتيريال كنابليكي بهاد ليكون ديال اسين ماتيريال تو سيليكسيون، وهنايا شو شيدد ماتيريال ان فيو بور باش يبان ليا داك ليفي د الماتيريال على في الفينيتر دو طرافاي هنا اي انسو دو سويت. اذا هذه هي الطريقه الاولى، وانني نكري الماتيريال ديالي وكنابليكيه على لوبجي سيليكسيوني وكنرجع هنا. الا كان باغ اكزومبل هنا يعني لي زيليمون اخرين غادي ياخذوا نفس الماتيريال سي با غاف، يمكن ليا نابليكي هنا. سي بون. اذا غادي نسيليكسيوني لي دو زوبجي اللي ديجا عطيتهم
الماتيريو غادي ندير كونترول اي وندير ايزولي هنايا باش نعاود يعني ندير زد باش نشوف يعني شنو باقي عندي، شنو هما لي زيليمون اللي بقاو ليا ما عطيتهمش لي ماتيريو اي انسي دو سويت. كاين هذه طريقه من بين لي ميثود اللي ممكن اننا نخدموا عليها باش يعني بيان سور حتى الارض هي غادي نخدمها اي انسي دو سويت. جو فيريفي بيان سور هاد لي موديل هادو راهما ديجا عاطينهم جايين بلي ماتيريو ديالهم، هانتوما تشوفوا هنايا كلهم جايين بلي ماتيريو ديالو، وغادي نفيريفي بيان سور ابخي يعني شاك اليمون اللي ما عندوش الماتيريو غادي نكريي له الماتيريو ديالو. اذا بالنسبه لي هذه هي غادي يكون عندها نفس الماتيريو، نفس الشيء بالنسبه لهذه هنايا، ونشوف نشوف كاع لي زيليمون اللي عندي واش هنا بالنسبه لي هنايا بعدا كاين ان تروك اللي خصو يتقاد، يدير جروب اوبن نسيليكسيوني هذا جروب اوبن دائما، ونحاول انني نقادهم في اليوتيوب. ديبلاسي مثلا هنا، كاين ديبلاسي هذا هنا بيتيت روتاسيون، زد هي باش نشوفو. فوالا خص داكشي يكون لوجيك باش حتى الا خديت شي غوندو قريب بحال هكذا ولا هذا يكون يعني داكشي لوجيك، ما تكونش شي حاجه طايره ولا هذا. تري تري امبورطون انني نفيريفي دوك لي زيليمون ديالي. اذا لي ماتيريو لما تنديرهم لي ميغ ولا هادوك لي زيليمون اللي كرييت انا، اما دوك لي زيليمون اللي تيليشارجيناهم وحطيناهم نورمالمون خصهم يكون عندهم لي ماتيريو ديالهم. وهنا بغيت نشير لواحد القضيه، هو ان لي ماتيريو الا ما كانوش ديال الفيري الا ما كانوش ديال الفيري راه غادي يكريو لنا دي بروبليم. اي بوغ ايفيتي هاد القضيه هادي تنديروا واحد لاستيوس دو طرافاي. مثلا كنسيليكسيوني انايا هاد الجروب هذا مثلا اللي هما مثلا تيليشارجيتهم، نرد بعدا هذا جروب فيرمي بيان سور. اذا يمكن لي نسيليكسيوني كاع مثلا واحد البلوك ديال لي ماتيريو، كنكون عارف راسي بانني تيليشارجيتهم غادي نخدم عليهم. هذا يعني كاع كلهم كاع دوك لي زوبجي حتى البيبان كلهم يمكن لي مثلا هنا من بعد ما سيليكسيونيت انا دوك لي زوبجي لي تاشاري كنديرو بوطون دروا كنديرو فيري سين كونفيرت. هاد فيري سين كونفيرت كدير ليا لا كونفيرساسيون ديال كاع لي ماتيريو اللي مثلا هما يا كريي ولكن ماشي فيري. غادي ندير واحد لو تيست باش نعرف بان هاد الماتيريو واش هو فيري ولا لا. كندير بيبات كنكليكي على لوبجي هنايا يجي فيريفي هنايا الا كان فيري ام تي ال سي بون. الا ما كانش فيري ام تي ال مثلا نخرج ليا ستون. مثلا نهضروش على هذا ديال ملتي تيب اوبجي. ملتي تيب اوبجي هو واحد النوع ديال الماتيريو اللي كيدير يعني واحد لا كومبوزيسيون ديال جوج ديال لي ماتيريو. دائما كنفيريفيو هنا هذا لما كانش فيري ام تي ال كتشد هاد لوبجي هذا وتدير ليه بوطون درو تدير ليه كونفيرت سين فيري سين كونفيرت باش كيرد لنا الماتيريو ديالو تيردو لينا فيري. اذا تري تري امبورطون هاد ليطاب هادي لان ما كانوش لي ماتيريو فيري في الغوندور راه تيكريو لنا دي بروبليم. سي بون. اذا غادي نفس الطريقه ديال قبيله كونترول اي ممكن ندير ايزولي هنايا ومن بعد ممكن انني نسيليكسيوني اي اوبجي وندير عاوتاني زد بوغ زوم. الوغ شنو اللي باقي عندي هنايا؟ باقي عندي هاد لا زون ديال الارض بغيت ندير ليها الباركي ولا مثلا ان كارلاج ولا شي حاجه، وباقي عندي طابي. وهنا غادي نوريكم واحد لاستيوس هنايا باش نكريي الفو بلافون. نديرو واحد الفو بلافون ونامبورتي واحد الموديل هنايا نديرو في هاد لابارتي انسي دو سويت باش نعمرو شويه الفو بلافون لانه باقي فيد. اذا الطريقه الاولى كيف ما قلت قبيله
نحاول نكمل بعد هاد لابارتي هادي. هنا بيان سور غادي نعطيهم الماتيريال ديال الميغ. هاد زيليمون ديكوراتيف كلهم غادي نعطيهم نفس الماتيريال ديال الميغ باش يبانو بانهم راهم خارجين من الميغ. سي بون. كلهم اذا عطيتهم كلهم الماتيريال. اوكي اذا غادي نعاود نسيليكسيوني ارض، نرجع بايزولي ونزيد معاها الميغ. دائما هاد الايزولاسيون ديال لي زيليمون كتعاونني بزاف على انني يعني نخدم ونبريسيزي لو طرافاي ديالي. شنو بغيت ندير دابا؟ بغيت نسيليكسيوني هاد لا زون ديال هاد لاسباس اللي انايا تنخدم عليه هنايا كله، غادي نعطيه الباركي من هاد البلاصه هادي. غادي نعزل هاد لابارتي هاد لا سورفاس كلها، غادي نعزلها من هنا كوم سا ونعطيها ماتيريو بوحديها. كيفاش غادي ندير؟ بيان سور غادي نسيليكسيوني الارض هنايا وكنشوف هنا عندي لا لينو اكسترود، غادي ندير بوطون دروا ونرجعها ايديتابل بولي، وعندي كات لوبسيون ديال الكات كاينه هنا وكاينه في بوطون دروا الا غادي نخدم بها. وبيان سور باش نخدم كوريكتومون غادي نسيليكسيوني بيان سور فيرتكس في سناب وهنا نردها 2.5. الوغ غادي نجي للفي توب وغادي نحاول انني نسيليكسيوني. لاحظوا معايا هنايا انا كنخدم دابا في هذا لاسباس هذا، هذا هو لاسباس اللي غادي نخدم فيه. نقدر نبداه من هنا، لاحظوا معايا، ونمشي ديريكتومون. نقدر نمشي هنا هنا اي كنكليكي هو اوتوماتيكمون تيكري ليا دي فيرتكس يعني في دوك لي بوين اللي تنحط انا. لاحظوا معايا كلي نزومي بور بريسيزي لا فورم ديالي هنا، وبيان سور نرجع لعند لا فورم اللي بديت منها. ويمكن لي دابا نسيليكسيوني هاد الفيرتكس اللي عندي هنايا، بيان سور خصني فيرتكس هادي وبسناب بايكغيك كنالينيها مع هادي اللي عندي هنايا. وشنو غادي ندير دابا؟ غادي نسيليكسيوني هاد لا سورفاس. لاحظوا معايا ها هي غادي تبان لينا مزيان في الفي بيرسبكتيف. قدرت نسيليكسيوني هاد لا زون كلها، وبيان سور غادي ندير ليها هنايا ديتاشي باش نبريباري هاد لا سورفاس بوحديها، نحط عليها الماتيريو ديالي. وهنا نعطيكم يعني ليكزامبل الثاني ديال كيفاش نحطوا لي ماتيريو. يا اما تنكريو حنايا الماتيريو ديالنا الا كان سامبل مثلا فيه غير كولور ولا شي حاجه. الطريقه الثانيه هو انني من الانترنت راسها تنشيرشي على يعني ان ماتيريو اللي ديجا فيه ديجا مقاد، وهنا ناخذ داك كادناف اللي كنت عطيت لو لين ديالو. الوغ كادناف فيه اون بيبيوتيك ديال الفيراي. كادناف ندخل الفيراي ماتيريال، ها هما لي ماتيريو، وغادي نمشي لود ونشوف باغ اكزومبل ها هو ماتيريو ديال الباركي ديجا يكون موجود غير نخدم به رابيدمون. عافاكم هنايا هاد لا ميثود هادي تتعاونني. مثلا غادي نختار هذا، شوفوا معايا لا ميثود هنايا هنا. اذا هاد الماتيريو غادي نخدم به. من بعد ما سيليكسيونيت الماتيريو ديالو غادي نجي هنايا لتحت. داولند فين كاينه داولند؟ ها هي داولند هنايا. اذا من بعد ما تيليشارجيت كنفتح الدوسيي. تنفتح الدوسيي هنايا شنو فيه ماتيريو وفيه دي تيكستور. غادي ندير نفس لو طرافاي اللي قلنا، يعني لي تيكستور تنحطوهم في الدوسيي ديال التكستور. غنشد هاد لي تيكستور هادو غادي نحطهم في الدوسيي ديال تكستور ونرجع. وفي الماتيريو غادي نحط الماتيريو اللي عندي بلا ما نغونومي حتى شي حاجه. عافاكم هنايا بلا ما نغونومي سي بوسيبل نغونومي الماتيريو، ولكن سي با لا بين، من الاحسن بلا ما تغونوميو، لان ملي غادي نبقاو نغونوميو يعني دوك لي تيكستور خصوصا لي تيكستور هنا غادي ما يقراهمش وغادي يبقى يقلب على
ماتيريو. الوغ غادي نسيليكسيوني هاد لا سيرفاس، غادي ندير ليها حتى هي ايزولي بوحدها. دابا كيفاش غادي ناخد هاديك الماتيريو اللي ديجا تيليشارجيتها من الانترنت؟ غادي ماشي بالفيري ام تي ال، غادي نمشي لهاد لا فليش اللي عندي هنا، وغادي نقول له اوبن ماتيريال ليبريري، وغادي نمشي للدوسي ديالي. هذا هو البرانسيب دو طرافاي بالنسبه لهاد ليطاب هادي. الوغ هنايا ناخد، لاحظوا معايا غادي نمشي ماشي للتكستور، التكستور هو اوتوماتيكمون غادي يعرفهم، غنمشي للماتيريو وغادي ناخد هذا ونقول له اوبن، ها هو، وغادي نجليسي يعني الماتيريو ديجا مقاد مصاوب الماتيريو ديالي. شنو غادي ندير؟ غادي نكليكي على الماتيريو وغادي نابليكيها على لاسين. لاحظوا معايا كيبان ليا راه خدا لينا الماتيريو، ولكن ما كيبانش. علاش؟ لان هاد لوبجي باش تابليكي عليه ديك لا سيرفاس كوريكتومون خصني نزيد عليها موديفيكاتور ديال يو في ماب. ها فوالا، نخليوها في بارامتر ديال بلانر. بالنسبه لا ديريكسيون ديال البلان بارابور لا سيرفاس اللي كوريكت بور لو مون، ولكن الا ما جاش كوريكت فو بوفي فيريفيي هاد لا ديريكسيون هنا واش هو بارابور لاكس ولا ايغريك ولا زد. اذا انا بور ادابتي يعني لا سيرفاس غادي نمشي، غادي نكليكي على بلوس اللي كاينه حدا دبليو ماب، غناخد غيزمو، وهنا كنوليو كنخدموا على هاد لا سيرفاس هادي بحال شي ايماج. نقدر مثلا نرجع هنا نديزاكتيفي كاع كاريمون هنايا ونخدم بسناب دو روتاسيون بوطون دروا 45 سي بون. اذا كندير واحد الروتاسيون الا بغيتها في هاد لا ديريكسيون هادي، وبيان سور كنوليو كنخدمو باياش باشيل كوم سا. وهنا الا بغيت نفيريفي مثلا هاد لا تيكستور في الفي توب سي ميو، اذا درت اف 3 وغادي وباش نديزاكتيفي لافيشاج ديالها غادي ندير جي، وهنا كتبان ليا يعني لا سيرفاس ديالي مقاده مزيان لي بارامتر ديالها كوريكت. اذا بالنسبه لابليكاسيون ديال التكست هادشي اللي كاين. ها نرجع بايزولي هنايا ندير اف 3 في الفي توب، بقى ليا هاد الطابي اللي عندي هنايا حتى هي غادي ندير ليها نفس الطريقه، غادي ندير لها ايزولي هنايا زد بور زومي. وهنا كاين اللي كيحط غير ايماج على الطابي، ولكن من الاحسن انني مثلا ندير مثلا اون اوتر ميثود هي ديال تسمى فيراي فار. ممكن انني نوريكم لا ميثود ديالها. كنكليكي على جيومتري، كنمشي هنايا لفيراي، من بعد ما مسيليكسيوني انا لوبجي كنقول ليه فيراي فار. لاحظوا معايا دار ليها دوك لي فورم كوم سا. ولكن من الاحسن الا كنت غادي ندير هاد التكنيك هادي ديال فيراي فار، لاحظوا معايا هنايا لوبجي غادي نرجع اون اغيير كونترول زد، سيليكسيوني هاد فيريفار اللي عندي هنايا غادي نسوبريميه، غنرجع لهاد البلان هذا ايزولي. الا كنت غادي ندير هاد لا تكنيك ديال الفيريفار من الاحسن هاد لا سيرفاس التحتانيه نسوبريمها. اذا في البوكس اول حاجه غادي نزيد ليها في لي سيغمونطاسيون، نقدر ندير واحد لا فالور دو 10 سور 10 كوم سا، ونرجعو ايديت بولي ياك. وهاد لا سيرفاس التحتانيه ممكن انني نسوبريميها وندير هاد الطريقه ديال لا سيليكسيون، نمشي لهاد الفenêtre هادي سي ميو ونسيليكسيوني اون زون دو سيليكسيون. بيان سور ناخد غير لا بارتي التحتانيه ونعاود ندير الت باش نسوبريمي دوك لي سيرفاس اللي جايين في الجنب، وكم سا نكون سيليكسيونيت كاع هاد الجهه التحتانيه وندير ليها سوبريمي. علاش؟ باش ملي ناخدو داك فيريفار ما ياخد لياش يعني دوك لي بارتي ديال الزربيه لتحت، ياخدهم يخليهم غير الفوق. نتوما غادي تفهموني دابا هنايا، لاحظوا معايا فيريفار ها هو خداهم غير الفوق ها وفي الجناب. وبيان سور في لي بارامتر هنايا ممكن انني نزيد يعني الطول ديالهم ما نديرهمش طويلين بزاف. في الباند ها الباند هنايا اوكي نخليوهم يعني شويه. هاد الطابر هادي من احسن نخليوها زيرو لانها تتصلح الا كانت مثلا عندي مثلا الغازون ولا شي حاجه. بالنسبه هنايا دوطخ فالور اللي ممكن انني نلعب بهم. وبيان سور اهم حاجه هي لانتونسيتي ديال داك ديستريبيسيون ديال
ديستريبيسيون هنايا الا زدت في هاد لا فالور هنايا واش باغ فاس ولا باغ اغيير بحال بالنسبه لينا زدنا يعني في لا فالور هنايا تيزيد لينا في الكونتيتي ديال يزيد لينا في الكونتيتي ديال يعني لا فورم ديال الزربيه ما غيبانوش لينا هنايا بيان سور لان هنايا في الفيو بور حنا دايرين لي ليميتي بواحد لو نومبر فيكس. بون شنو كنديرو بيرسونيلمون شنو غادي نديرو غادي ناخدو ايماج عاوتاني من الانترنت ممكن نديرو طابي تكستور بيان سور ومن الاحسن تكون لا طاي ديالها غروند ونختارو اي طابي مثلا بغيناها وكان ابليكيوها بيان سور على يعني لي دو فورم يعني الفيريفار وداك البلان اللي درنا هنايا. اوكي انا غادي نسيليكسيوني هاد الطابي هادي هي جايه قريبه شويه لا فورم الاحسن انني نشوف شي طابي واحد اخر سي با غاف نشوف هادي اوكي نقدروا نديرو هادي بون بالنسبه لي بروبليم اللي كاينين بالنسبه لهاد النوع ديال لي طابي ما تيكونوش يعني ريكتونغل 100% تيجي ديفيسيل انهم يطابي ماشي ديفيسيل ولكن غير خصنا نخدمو في فوتوشوب عاد نديوهم. من الاحسن نختارو شي ايماج طابي اللي تكون هنا. المهم انا نوريكم كيفاش خدمت الطابي هنايا. غادي ناخد فيري mtl بيان سور هاديك الطابي اللي غادي نقلب على ليماج ديالها خصنا نحطوها في الدوسي ديال تكستور. غنمشي لديفيوز هنا وبيان سور في المابس هنا في ستاندار غادي ناخد بيت ماب وغادي نمشي لو ميم دوسي ديالي ديال تكستور هنا راني ديجا يعني خديت ايماج ديال اون طابي اللي غادي نابليكيها عليها. فوالا هي هادي ندير اوبن هنايا وغادي نسيليكسيوني يعني هنا غادي نسيليكسيوني لي دو زوبجي اللي عندي ونابليكي عليهم هاد هنايا نابليكي عليهم كون سا و بيان سور كيف ما قلنا يعني نحط عليهم موديفيكاتور ديال اليو في ماب موديفيكاتور ديال اليو في ماب. فوالا الوغ هنا شنو تصلحت بان هاد الكادر ديال الابيض داخل في الايماج. اذا غادي ندخل للايماج وندير فيو ايماج وهنا ممكن بهذا الكادر دو سيليكسيون ندخل في الايماج كوم سا الكادر ديالها باش نكادريها سي بون. كنسد هنا وبيان سور ندير ابليكي اذا هادو هما لي زيتاب هنا اللي كاينين. ندير واحد تيست روندو. الور هنا بالنسبه لهاد لا طابل هادي بارابور يعني لهاد الكنابي هذا بنتي بحال كبيره شويه من الاحسن انني نصغرها. ودائما ملي كنبغي نصغر في الحقيقه هاد لي زوبجي هادو كنبغي دائما في الحقيقه البيفوت يكون
في الجهه التحتانيه. اذا انا درت هيرشي افكت بيفوت وغنقول ليه اليني صافي بيفوت معاياش مع نفس لا طابل ولكن غير في لاكس دو زد. اذا غنقول ليه بيفوت معاياش مع المينيموم فوالا وغادي يبقى هنا وكنسد هاد افكت بيفوت. اوكي من بعد ما حولت البوزيسيون ديال بيفوت يمكن لي ندير غو ديمونسيون ديال هاد لوبجي هذا. بيان سور درت بوطون دغوا هنايا على الفناتر ديال سميتو ونصغر. لاحظوا معايا بانه ما تتبدلش ليه يعني البوزيسيون ديالو خصوصا في الارض. ها مهم هاد البيفوت انني نحركو في البوزيسيون كوريكت ديالو باش كيعطيني يعني كلي نحط هذا هنايا بحال الموديل اللي عندنا وندير زد. فوالا درت زد باش ندخل يعني لاسين على الانتيريور. وهنا يمكن لي ناخذ واحد لافيو من هنا لافيو الاولى. دابا انا عندي بيرسبكتيف من هاد لافيو بغيت نكريي كاميرا. اذا غادي نمشي لكريي كاميرا بيان سور فيزيكال غنكريي كاميرا وندير كونترول سي من بعد ندير شيفت اف فوالا ونخلي نفس لي بارامتر اللي كانوا عندي وندير واحد لو تيست روندو ونشوف بيان سور لا سين الاكسبوزي هنايا. وهاد ليكسبوزيسيون ديال هاد لافي هادي غالبا غيكون عنده علاقه بلي بارامتر الكاميرا. اذا غادي نسيليكسيوني كاميرا لاحظوا كليكيت هنا نقول لي سيليكت كاميرا ونجي لي بارامتر د الكاميرا هنايا في الاكسبوزر كونترولور هنايا في الاو في. لاحظوا معايا في الاكسبوزر في الاو في نزيد في هاد لا فالور غادي ندير 12 بور لو مون بور تيستي ونعاود ندير تيست لو روندو. لاحظوا معايا بون تقادات بدات كيبانو لي زيليمون ان بتي بو كوريكت بارابور للاسباس اللي عندنا تمايا. عندي هنايا واحد لا سورس لوميير اللي حطيتها يعني سيت ان بلون اللي حطيته وغالبا هو اللي داير لك الغجبله نقص منه بزاف ندير 1 ونشوف بو نديزاكتيفي بور لو مومون باش نشوف الغوندو بلا هاد الفيري بلان اللي عندي هنايا. فوالا وهنا تنبدا نشوف شنو هما الحوايج اللي مازال خصني نزيد نخدمهم شنو هما الحوايج اللي مازال نزيد نفيريفيهم. وهذه هي ليطاب اللي غنخليها في لا فيديو اللي جايه من بيناتها يعني نزيدو الفو بلافون نزيد مثلا نخدم على هاد لا فيو اللي كاينه هنايا في الاكستيريور. مي بدات كيبان ليا بان لا سين اللي كوريكت في الغوندو ديالها ما كاينش بروبليم او نيفو ديال لا لوميير. الوغ هاد ليفي ديال الريفليكسيون هذا نقدر نرجع ليه. بون اذا من دابا نبدا ندخل لي ماتيريو صافي راهم بيان ادابتي على لاسباس اللي عندي. نقدر ناخذ واحد الغوندو واحد اخر في الجهه الاخرى بوغ تيستي ومن بعد نخلي الريغلاج فينال ديال سميتو الفيديو اللي جاي. الوغ بوغ كريي اون اوتر كاميرا غادي نسيليكسيوني لوبجي. لاحظوا معايا كنرجع بي البيرسبكتيف وتندير زاد على هاد لوبجي وتنعاود ندير واحد لا بريز دو في جديده كنعاود نكادري. مثلا انا غادي ناخذ واحد لا بريز دو في ديالي مثلا من هنا الا كنت الا ما كانش عندي هاد الكاميرا هادي وهنا بغيت نزومي شويه غير على لا بارتي ديال لا كويزين ومن هنا غادي نكريي يعني كاميرا بنفس الطريقه. غادي نمشي كاميرا فيزيكال نحط كاميرا ديالي غادي ندير كونترول سي ونمشي للبارامتر وغنلقى بانه خدا ليا اخر بارامتر كنا خدمنا به. غادي ندير تيست روندو على هاد لا فيو نشوف فوالا. بون بدات تبان الامور بان بقات راها غاده مزيان بور لو مومون. عندي الارض بيان سور ما كنتش كاع عطيتها يعني الماتيريو ديال لا كويزين. وهنا نحاولوا نبدلوا الماتيريو غادي نديروا واحد كارلاج اللي هو مناسب لا كويزين ولكن لي زيليمون ما كاينين. من بعد نزيدوا واحد الريدو هنايا بحال اللي عندنا في ليماج دو ريفيرونس ولكن يعني ها هي روندو الي كوريكت سي بون. اذا نحبس هنا هاد لا فيديو هادي ونحاولوا اننا نديروا لا كونتينياسيون في لا فيديو اللي جاي. بون شانس للجميع.
اس دائما بنفس الطريقة باش كنونغوجيستخي.